صباح النور عليكم. كنسلم على الناس ديال فاس واحد واحد، وكنسلم على الناس اللي كتشوفني وكتتبع الاخبار ديالي. j'espère que vous allez bien. Donc d'abord je vous souhaite un bon début de semaine. C'est un beau lundi, on a du soleil, il fait beau. Donc كنتمنى لكم un bon lundi, كنتمنى لكم un bon début de semaine et كنتمنى لكم un bon déroulement de printemps اللي راحنا علين يدخل عنا. دونك اليوم الموضوع ديالي ماشي ان تروبل، ماشي اضطراب، ماشي مرض، وانما جاي اون ريمارك. عندي واحد الملاحظه وضرني قلبي، وانا كبسيكولوج بغيت نديرها. دونك يا ميم با ان موا، هذه واحد الشهر كنت هبطت مع الوليدات ديال واحد الجمعيه ديال لا تريزومي 21 اللي كنعيطوا لها اونتر بارونتيز في المجتمع ديالنا لي مونغوليان، ان مو كو جو ديتيست. وفاش هبطت لهذا النشاط هذا، كان نشاط مسرحي في مجمع القدس، اي جي ايتي سوربريز باسكو شفت بزاف ديال الوليدات تريزوميك في القاعه. اي جو مو سوي بوزي لا كيستيون، سولت راسي فين كيكونوا هاد الوليدات، علاش ما كنتلاقاهمش في الشارع، علاش ما كنشوفوهمش في القهاوي، علاش ما كنشوفوهمش في لي ريستورون، علاش ما كنشوفوهمش كونطون في دي بيكنيك مع عائلاتنا، علاش ما كنشوفوهمش في لي بيسين، علاش ما كنشوفوهمش في البحر. وتوصلت بالنتيجه ولا بالاستنتاج ديال ان لا بلوبار ديال لي بارون ديال لي تريزوميك بحال اللي عندهم حرج مع المجتمع انهم يبينوا وليداتهم يخرجوهم. دونك بالنسبه لي لهم الا تهلاو فيهم كيديوهم لان سونتر، اي لا في ديالهم كتختصر ما بين السونتر والدار. دونك انا جو سوي فونو دير ا سي بارون لا كو وليداتكم لي تريزوميك راهم ماشي ما كيفهموش، ولا ماشي ضروري انك ديروا لهم العنايه اللي كدار الوليدات عاديين، باسكو الوليدات تريزوميك تا هما وليدات عاديين، بيتيتر ميم بلو سونسيبل على الوليدات العاديين. كيحسوا، كيفهموا، كيبغيو حتى هما يلبسوا مزيان، كيبغيو يكونوا مالين، كيبغيو يكونوا نقيين. اي مالوغوزمون ماشي هادشي اللي كنشوف في معظم المراكز اللي كنكون فيها، ان الوليدات بحال اللي والديهم كيجيبهم الله بان المسؤوليه مرميه فقط على السونتر، وبانهم ما عندهم حتى دخل في لاكومبانيمون ديال وليداتهم. دونك جو في فو راكونتي اون بيتيت هيستوار اللي وقعت لي مع لي تريزوميك، اي سيت هيستوار ما عمري ما ننساها باسكو بصح جاني سيتي ان جيست اللي ما عمري ما ننساه. دونك جي بليزيور جيست معاهم اون فيت، مي سو جيست لا بقى مطبوع لي في ذاكرتي، وبغيت نتقاسمو معاكم باش تعرفوا اكيل بوين كيفكروا لي تريزوميك واكيل بوين يقدروا يحسوا بك. دونك جيتي في ان سونتر في مكناس مع الجمعيه المغربيه لثلاثي الصغير 21. اي نورمالمون كنت الوقيته اللي كنشوفهم الوحده للجوج دو فوا بار سيمين. دونك سيتي ان ديبلاسمون اللي كندير لمكناس دو فوا بار سيمين بور لي فوار. اي ديما فاش كنت كندخل مع الوحده كنلقاوهم كيتغداو، دونك كنسلم عليهم وكنطلع نعينهم في القاعات ديالهم. واحد النهار دخلت مع الوحده ولقيت دخلوا الدراري عندي القاعه، كانت عندنا اون اكتيفيتي دو بانتور. دخلوا الوليدات جلسوا معايا شويه، شفتهم كيجبدوا بالشكاكرات ديالهم، كلهم كيجبدوا دي بوتي بابيي ملونين، دي بوتي بابيي ملونين. Et figurez-vous que dans ces petits papiers, il y avait كل واحد خلا من الغدا ديالو شويه، باسكو بور او ما كيشوفونيش كناكل معاهم، دونك بور او كنبقى بلا غدا. يفكروا انهم يخليو لي شويه من الغدا ديالهم كل واحد فيهم. chose bien sûr que يمكن les adultes n'ont pas pensé à le faire, mais les trisomiques ils ont pensé à le faire. donc arrêtez de traiter هاد الوليدات هادو على اساس متخلفين ولا على اساس عندهم اعاقه ذهنيه. ما عندهمش اعاقه ذهنيه، ils ont un retard. تأخر. Et تأخر ne veut pas dire que la flamme ما كايناش. La flamme كاينه، mais elle ne jaillit pas كما elle jaillit عندنا حنايا. c'est toute la différence. La réflexion اللي يمكن كتاخذ عندنا حنايا plusieurs même pas des secondes، peut-être que هما كتاخذ عندهم quelques minutes. ça veut pas dire que ما كيسمعوش، ça veut pas dire que ما كيتوصلوش ولا ما كيدركوش، mais ça veut dire que juste عندهم un retard في le traitement de l'information. دونك اون سي واللي ما عارفش نقولها له بان نهار الخميس لو 21 مارس هو اليوم العالمي للا تريزومي 21. وانا كنخدم بزاف مع الوليدات اللي عندهم لا تريزومي فاس، خصوصا مع جمعيه تحدي الاعاقه. ومن هنايا بغيت واحد النداء صغيور، واحد النداء بوغ لي ساكنات فاس خصوصا، هما انهم هاد الوليدات في لو سونتر ديالهم في هاد جمعيه تحدي الاعاقه اللي عندهم لو سونتر طريق موزار حدا ايكول لويس لوميير، ما كيجي عندهم حد يطلل عليهم،
ما كيجيوش وليدات اخرين يشوفوهم. اي جو مو دوموند الا كان الدور ديالنا حنا كمجتمع اننا نعاونوا هاد الوليدات باش يتانتيغراو من بعد في حياه اللي اصلا صعيبه بالنسبه للعاديين. دونك جيماجين بالنسبه للوليدات كي سون ان بو ديفيرون. كنظن بان اون فري انتيغراسيون خاصها تكون اون انتيغراسيون سوسيال. اون انتيغراسيون سوسيال ما كدارش هما بوحديتهم تمايا، ما كدارش وهما بعاد على دراري اخرين. دونك هذا نداء بالنسبه لي زيكول بريفي انهم ينفتحوا على الجمعيات اللي عندهم وليدات اللي عندهم اعاقه. بوتيتر لي انسينيون اوسي، لي بروف، لي ميدسان. مو جو دوموند اننا كمدينه زعما اللي كنقولوا بان فاس حقا ماتت، فاس تنسات، فاس ما ماتتش، فاس ماليها مازالين فيها لا بروف. كاينه انا وكاين انت وكاين انتي وكاين انت وكاين هو. فاس تموت نهار اللي ما يبقى ساكن فيها حتى شي واحد. وي شوي داكور، مي فاس مازال ما ماتتش باسكو كاينه قوه فاس، كاينه طاقه شابه وكاينه طاقه ديال بزاف الناس كي فون فير دو كي فول فير دو بيان اي كي فول كونكريتيزي داك اللي هضر عليها حتى سيدنا في الخطاب، التضامن الاجتماعي، اون سوليداريتي سوسيال. سيتادير بركه ما نعينوا ان الدوله دير كلشي من الفوق. كيظهر لي بان جا الوقت اللي نشدوا في يدين بعضياتنا واللي نديروا دي زاكسيون سوسيال اللي كتعود بالنفع تاع علينا. باسكو جو بو فو دير كو فاش كتقربوا لهاد الوليدات ولا كتجلسوا معاهم سا فا ايتر اون ثيرابي اوسي بور فو. باسكو انا فوق ما كنجلس معاهم كنتعلم شحال من حاجه. اي جو مو دي كو دو مومون كو سي بينيفيك لا للناس لا ليهم، نفتحوا عليهم، طلعوا عليهم، سقسيو فيهم. دو ما بار اللي بغا يخدم في اطار تطوعي مع هاد الوليدات يتصل بيا. الناس اللي كيعرفوني يتصلوا بيا. محتاجين فنانه، محتاجين رسامه، محتاجين دي دونسور، محتاجين دي ميدسان، دي بيدياتر، لي دونتيست. d'ailleurs je remercie docteur Ibrahim qui avait répondu à mon appel, qui était venu, il s'est déplacé à l'association et qui m'a même promis des consultations le بعد de travailler avec les enfants. donc هذا نداء كنوجهوا للناس دفاس spécialement pour ces enfants trisomiques. D'ailleurs نهار الخميس نهار 21 مارس غادي نكون في المركز ديالهم في طريق مزار. ça va être une petite heure ou une petite heure et demie de musique de danse معاهم parce que c'est leur journée. جو كندعوكم انكم اللي بغى يخلط عليا الجمعيه نهار الخميس يخلط عليا. الناس اللي كتعرفني تصل بيا في التليفون، اللي ما كتعرفنيش تصيفط لي دي ميساج سور فيسبوك سي سون انتريسي. سا فا لور فير بليزير، غيعجبهم الحال هما وغيعجبكم الحال حتى نتوما. اي كنتمنى ان هاد الحركات هادي لي زاكسيون سوسيال يكثروا في مدينتنا باسكو سي لي جون كروا كو فاس تنسات، موا جو دي كو فاس ما تنساتش، كو فاس مازال عايشه بينا حنا بولادها اللي ما مشينا قرينا على برا، ما مشينا خدمنا في اون اوتر فيل كنقلبوا على لوغان. قرينا في مدينتنا وجلسنا في مدينتنا وكنخدموا بالتطوع في مدينتنا وكنديروا دي زاكسيون في مدينتنا باسكو كنامن بان مدينتي احق ليا بيا من مدينه واحده اخرى. دونك فوالا هذا هو النداء ديالي. جيسبر كو الناس غادي تفهم هذا الموضوع اللي قلت على لا تريزومي 21. جيسبر كو الناس غادي تتصل بيا، جيسبر كو يوغا دي بروبوزيسيون، جيسبر كو الناس غادي تجي تخلط عليا نهار الخميس مع هاد الوليدات ويحسوا براسهم بان الناس جاو يطلعوا عليهم والناس جاو يحتفلوا معاهم بهم. Et vers la fin je vais vous montrer احسن شهاده تقديريه خديتها في حياتي. Et c'est ça، هذه احسن شهاده تقديريه خديتها في حياتي مع عند وليدات كي اون تريزومي 21 اللي صاوبوا لي هاد لو بوتي تابلو واللي داروا لي كل واحد فيهم بلي سمايلي ديالو بسمياتو نحبك وصال. كنقدم لكم احسن شهاده تقديريه خديتها في حياتي مع عند وليدات يظن الناس انهم مختلفين، وانما انا كنقول ils sont différents mais ils sont différents autrement. Ils ont une belle différence. يكون عندك وليد تريزوميك سي با لا فان دو موند، سي جوست كو هاد الوليد هذا محتاج واحد العنايه مميزه، محتاج واحد الحنان وسي، محتاج لافيكسيون. هاد الوليدات راه ماشي خصهم يقراو 1 2 3 ولا يقراو في قسم. هاد الوليدات خصهم يتعلموا يثقوا في راسهم، يتعلموا يخرجوا للمجتمع، يتعلموا يعولوا على والديهم نهار ما غيبقاوش والديهم بالحياه، يتعلموا تكون اون انتيغراسيون في مراكز التكوين باش ياخذوا صناعات بوغون فير دي بوتي ترافو، ماشي كنقبطوهم ونصيفطوهم دي سونتر غيان كو باش يتعلموا باش يقراو. باسكو كيجيوني لي بارون فاش كنلقى الوليدات في لي سونتر بحال هكا كيجيوني بحال لي بارون يسون فواحد لو ديني، فواحد ils ne sont pas conscients que ولادهم خصهم واحد لاكومبانيمون سبيسيفيك دو تو ما كيديروش معاهم لي زيفور. بحال دابا كنجلس مع وليدات ils ne sortent pas بالشهر والشهرين من دارهم، ما كاينش الخروج، ما كاينش الاهتمام، اي بورتون كيكونوا عنده خوتو il remarque la différence في التعامل، il remarque pas mal de choses. دايوغ واحد الوليد كان قال لي انا ما كنخرجش على حقاش انا ما دايرش بحال خوتي.
دونك هاد الافكار اللي كنلقاها مؤلمه عند الوالدات كنتمنى انها تتبدل، كنتمنى ان الوالدين ياخذوا مسؤوليتهم مع اولادهم، كنتمنى ان يكون واحد الوعي بان on ne cache pas les enfants trisomiques, on les montre à la société. Voilà, c'était mon message pour vous. Je vous souhaite un bon début de semaine, je vous souhaite une bonne journée. et مازال كنقول اللي بغى يتصل بيا باش يحضر معايا نهار الخميس في جمعيه تحدي الاعاقه اللي هي جمعيه اللي عندي علاقه خاصه بالوليدات ديالها باسكو فريمون جو لي زادور، وقدرت اننا انا وياهم نديروا واحد العلاقه مبنيه على الثقه ومبنيه على بزاف الامور زوينه. دايوغ سي توجور ان بليزير دو بارتير لو فوار. اصلا انا دابا شويه ماشي عندهم اي جو مي سوي ديس كو من حقي عليهم انني نعاونهم بهذه الطريقه هذه. كنشوفهم كنخدم معاهم، ولكن بغيت نجذب الاهتمام ليهم، بغيت نظره المجتمع تبدل، بغيت يكونوا دي زاكسيون، بغيت الناس اللي كتفكر بحالي تصل بيا باش تعاونني. فوالا، بون جورني، كنسلم عليكم واحد. السلام عليكم.